تعال خد الهدية دي من سيدنا النبي. سيدنا النبي باعت لك هدية هتسعد قلبك وهترضيكي. في حديث بيبشر فيه أمته أو 3 من أمته. 3 سيدنا النبي بعت لهم على لساني دلوقتي بشرة، يا رب يجعلها من حظكم ونصيبكم، يا رب تكونوا من ال3 دول. مين هم؟ هنتعرف عليهم دلوقتي. السلام عليكم، الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على حبيبي وتجراسي تجرسنا كلنا سيدنا رسول الله، اللهم اجزيه عنا خيرا يا رب، فهو من دلنا إليك ومن دلنا على كل خير يقربنا إليك، ومن دلنا على كل عمل يرضيك عنا، ويجعلنا يا رب يوم القيامة في الجنة ننظر إليك، وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، اللهم اجعلني وإياكم منهم. أحبتي في الله، في الحديث الصحيح الذي رواه أبو أمامة الباهلي قال حبيبنا النبي صلى الله عليه وسلم: 3 يا رب نكون منهم يا رب، كلهم يعني ال3 كلهم ضامن على الله. 3 كلهم ضامن على الله. ايه الجملة دي؟ ضامن على الله. انت عارف طبعا معناها. عارف انت لما تقول لواحد ده تبعي فلان، انا اضمنه برقبتي، ده يخصني. عارف انت لما حد مهم يقول لك ما تخافش انا معاك. عارفه لما واحده مهمه او وزيره او بتاع تقول لك ما تخافيش انا في ظهرك. ربنا على لسان سيدنا النبي هنا بيقول لنا ايه؟ 3 كلهم ضامن على الله. يا ترى مين هم؟ قول يا عم الشيخ شوقتنا. هقول لكم بس صلوا على سيدنا النبي وشاركوا الفيديو، يا رب يرضيكم زي ما رضى سيدنا النبي. خلوه على صفحتكم، يمكن حد معدي تعبان يشوف ويرتاح فتلاقوه في ميزان حسناتكم. يمكن حد مريض يشوفه ربنا بسببه يشفيه فتلاقوه في ميزان حسناتكم. قال رسول الله في الحديث الصحيح: 3 كلهم ضامن على الله. الأول، لا معلش، قبل ما أقول لكم ال3 أكمل البشرة. قال رسول الله: 3 كلهم ضامن على الله. إن عاش، اللي هيعيش من ال3 دول، إن عاش رزق وكفيا. يعني رزق كل خير، اللي نفسه فيه واللي ما نفسوش فيه، اللي طلبه من ربنا واللي ما طلبوش، اللي يعرفه واللي ما يعرفوش. رزق حط تحتها كل حاجة نفسك فيها. رزق حط تحتها كل حاجة بتتمنيها. يعني ايه بقى؟ يعني لو الشخص ده مريض ربنا يرزقه الشفاء، مبتلى ربنا يرزقه العافية، مهموم ربنا يرزقه الفرج، محتاج مال ربنا يرزقه المال، محتاج أولاد ربنا يرزقه الأولاد. تمام كده؟ حط تحت كلمة الرزق كل أنواع الرزق. قال رسول الله: 3 كلهم ضامن على الله. إن عاش، اللي يعيش منهم، رزق أي كل خير، وكفيا أي كل شر. السحر بقى والحسد والظلم والحقد تمام؟ كل شر والحوادث والمصايب. 3 كلهم ضامن على الله. أنا بشرح الحديث عشان ما حدش يقول لي في التعليقات يا عم الشيخ أنت بتكرر الكلام أو بتطول. أنا بشرح كلمات الحديث، خلاص؟ في السكة وأنا بقول الحديث بشرحه عشان ما عدش الكلام. صلوا على النبي. 3 كلهم ضامن على الله. إن عاش رزق وكفي. طيب وإن مات؟ قال رسول الله: وإن مات أدخله الله الجنة. اللهم اجعلنا منهم، اللهم اجعل. قولوا امين. هنعوز ايه تاني يا مسلمين؟ هنعوز ايه تاني يا مسلمات يا مسلمين؟ يا رب اجعلنا منهم. مين هم بقى؟ طبعا ده السؤال اللي انتم مستنيينه. الاول، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الاول من دخل بيته فسلم. من دخل بيته فسلم، اللي يخش بيته يقول السلام عليكم، السلام عليكم، حتى لو ما فيش حد. أي واحد أو أي واحدة بتدخل بيت، كبير صغير رجل امرأة، يدخل بيته ويسلم على أهل البيت أو حتى لو ما فيش حد. قال: فسلموا على أنفسكم، السلام عليكم. كل ما يدخل بيته ده أول واحد ضامن على الله. إن عاش رزق وكفي، وإن مات أدخله الله الجنة كما قال النبي. الثاني، قال رسول الله: من خرج إلى المسجد، ضامن على الله. اللي يتوظف بيته ويخرج يصلي فرض ربنا في المسجد، ودي يختص بها الرجال اكتر لان صلاتهم في المسجد، فما تصليش في البيت تاني. شفت بتضيع على نفسك ايه؟ رزقك مضمون وربنا يحفظك من كل شر، بس اخرج صلي في الجامع.
ومن خرج إلى المسجد فهو ضامن على الله، إن عاش رزق وكفي وإن مات أدخله الله الجنة. الثالث سريعا قال رسول الله: ومن خرج في سبيل الله فهو ضامن على الله. ومعنى من خرج في سبيل الله تشمل المجاهدين المرابطين على الحدود لحماية الوطن، تشمل من خرجوا لأرزاقهم، اللي بيخرج لشغله، اللي طالع الصبح لمصنعه لشركته لجامعته لشغله، أيا كان نوع شغلك، طالما شغل بالحلال، طالما شغل بالحلال أنت في سبيل الله. اللي خارج الغيط، الفلاح اللي طلع الصبح بالجاموسة أعزكم الله وطالع الصبح رايح الغيط، ده في سبيل الله، أنت في سبيل الله. واللي خارج للمزرعة واللي خارج للشركة واللي خارجة برضه لشغلها، الستات المدرسة اللي خارجة الصبح لشغلها أو المهندسة أو الدكتورة، تمام؟ أي حد خارج لشغله أو لرزقه بالحلال هو في سبيل الله. قال رسول الله: ومن خرج في سبيل الله فهو ضامن على الله، إن عاش رزق وكفي وإن مات أدخله الله الجنة. دول الثلاثة، أسأل الله أن يجعلني وإياكم منهم. اللهم أمين يا رب العالمين. دي بشرتي لحضراتكم النهاردة. اكتبوا لي في التعليقات لو قبلتوها قبلناها. أسأل الله عز وجل أن يغفر لك وأن يرضى عنك وأن يسعد قلبك وأن يفرج همك وأن يجبر بخاطرك الليلة مش بكرة، يا من ستشارك هذا المقطع لينتفع به الناس. أحبكم في الله. تحيات الشيخ حسام العزيزي، أخوكم في الله. السلام عليكم ورحمة الله.